والله بنادم ما كيخليك في كانتك، قسما بالله ولا يخليك في كانتك، على رقبتي ولا يخليك بنادم في كانتك. هادو لينا المواطر ديال ثلاثة الروايد، غنطلعكم هاودني. والله الخوت بنادم ما يعيد في خاطرو قسما بالله العظيم. ها هما جاو سرقوا التبن الخوت. ها انت شوف البلاصة كلها الدواء ديال التبن، ها كلها الدواء اخوتي. الدجاجة كانت قارقه هنايا معراو عليها، شتي الخوت والله ما تعيد في خاطرك قسما بالله. دابا هذا بشار هذا، ها شو الاثر ديال التبن الخوت، ها الاثر ديال التبن شفتوه، ها دازو هزو لي الزراع. والله تبصا هاد الدراري والله ما يصلح بنادم اصاحبي. ما دابا هذا بنادم عيد ولا الدجاجة هو كله خريج. علاش قلت لكم اخوتي انا خصني نطلع في حالي هنايا، شتي علاش قلت لكم انا ما نقدرش نبقى هنايا. شتي انا عارف اللي كيسرقني الخوت، ولكن هاد مول الموتور الكاميرا غادا تجبدو، والله حتى تجبدو. شتي راه كنتبر على المواطر ديال العوامره كاملين، انا عارف شكون اللي كيسرقني، انا حتى انا عندي الشفار، ولكن باش يجي هاد مول المواطر يجيبك عارف حتى واحد شفار وتجي من عنده، حتى نتوما موالين المواطر الشفاره، ولكن غنطلعو هاد مول الموتور. انا الشفار عارفو شكون، انا عارفو هاد الشفار عارفو، ولكن هاد مول الموتور غنطلعو كيما راه اخوتي كنت نصور الفيديو كيما مولف ديال العيد، وقلت لكم اخوتي في الفيديو رانا غنطلع بحالي. ها هي تقريبا واحد 30 باله ولا 35 باله هزيتها الزبل، انا معلمها بالزبل اخوتي، حيت ضروري التبن كتخلي له الزبل ديالك، ها ضروري كتخلي التبن ديال الزبل ديالك، ضروري كتخلي. خوت السلام عليكم، عيدكم مبروك، تعيدوا بالصحة والهنا والتيسير والسعادة، وباش ما تمنيتو بشي رزيق وبشي صحة جديدة إن شاء الله، واللي عنده شي أمنية الله يحققها له يا سيدي ربي الحبيب، ونتمنى لكم التوفيق ومسيرة موفقة، وعيدكم مبروك إن شاء الله. خوت من الحولي احنا جالسين نصاوبوا الغداء نقرضوا الكبيده ديالنا كما كنديروا شوف الفاف، وتحياتي لكم اخوتي من عند بلال بوجلابه، شكرا للجميع. ها حنا الخوت الضياف فين ما مشيت الضياف كيف الفلاحة، قالت لي الوالدة سيوا تشرب انت ودعوك انت وتجخطن انت وتريكل انت. ها حنا الخوت غادي نحيد الموس، انا باقي عاد بادي غير كيضربوني انايا كنرحم. ها نتوما الخوت نشاركو معاكم حتى حنا بحالنا بحالكم الخوت. بلال دريويش بسيط على قد الحال، ذبحنا واحد الحويلي حتى حنا واحد الحولي اخوتي، وعيدنا وصلخناه، ودابا بلاتي شوية وليو نقرضو وشبرنا الكبده ديالنا. حنا هكا كنديرو اخوتي، كنخلطو شوية الشحمه معاها، فهمتي، الشحمه وشوية ديال الكبده والقلب، فهمتي، وكنديروهم في بحال هكا في القطبان وصافي. دابا راه دير انا عاد درت شنو كندير، كنديرو جميع العطريه، كنديرو الكمون، كنديرو الحمراء، كنديرو السودانية اللي بغا يديرها، كنديرو البزار مخلط، البزار بالسكنجبير براس الحانوت بكلشي، بالكرويه بكلشي ديالو، وكنديرو الملحة وشوية ديال الزيت، اللي عنده زيت البلدية ديال الزيت البلدية، واللي عنده هذاك راه هو هذا واحد الطيحانه هو درناه هنايا حتى هو شرمناه معاه حتى هو نشوف. ايوا دابا خوتي نبداو نزلقو ونديرو في القطبان، ها هما حنا القطبان ديالنا هنايا، وحنا غاديين بالمسيره وتجمجمو وبارطاجيو، الله يرحم بها الوالدين. وهانتوما الخوت هذه هي التشكيلة ديالنا، كنديرو لها بحال هكا في الشوايه، ما كنديروش بحال الملفاف الطريقة ديالنا. دابا كنشاركو معكم الطريقة ديالنا كيفاش كنديرو. دابا حق انا اغلبية كنشوف الناس في مواقع التواصل اغلبية كيبينوها بولفاف بولفاف بولفاف، ما قليلش بحال الطريقة هذه ديال اللي كنديرو حنايا. هذه هي الطريقة اللي وعينا على والدينا وجدودنا، هذه هي الطريقة اللي كنديرو التشرميله، كلشي كيتشرمل وكيتشوى الشحمه وهذه مع بعضياتها اخوتي. وبصحتكم وراحتكم بخيركم في داركم اخوتي، كل واحد اليوم راه مشي في دارو اخوتي، وتحياتي للجميع. انتم معنا حتى نهاية الفيديو. انتم الخوت تنديروا البصيله ديالنا في الطبيصيل وكنتسناو يتشواو. والله الخوت الله ينعلبو الفقر قسما بالله، الله ينعلبو الزلط والفقر. توحشنا هاد الرويحه، كنا جالس مشيت انا كنعمر القطبان، والوالدة قلت لها كاين الوالدة زيدي هذه في المجمر، قلت لها الوالدة بقاو انا جالس نعمر كضرب معايا الريحة، هكذا توحشنا الوالدة هاد الرويحه هادي والله. والله الا الخوت توحشناها والله، والله الا كنفرحوا على نهار العيد، والله الا كنفرحوا على نهار العيد. ولكن شنو نقول لك، الانسان اللي كان عنده راه العيد راه غير. غير سنة وهذه الله سبحانه وتعالى وصافى الخوت. اما الانسان اللي عنده هذه راه انسان يعيش بحياته بحال هكا. اما العيد راه حاولي صغير وتعيش به، تعيد به وهادي وتبغى غادي مزيان مع راساتك. راه شنقول لك، راه كنشوف شي حوايج شحال من واحد دابا. الله سبحانه وتعالى ملي هدا لسيدنا ابراهيم عليه الصلاة والسلام، هدالو كبش ولا هدالو ضروبه؟ هدالو كبش، كبش صغير عيد به. اما الضروبه شريها انا اللي تكون عندك وتكون جالس نتفجط انا ولادي ونشط انا ولادي وناكل انا ولادي. اما العيد راه الله يهدي الجميع وصافا الخوت. وتبعوا معنا الفيديو حتى النهاية الخوت، الله يرحم بها الوالدين، وجمجموا لنا وعلقوا لنا، ديروا التعاليق، واخا تعاليق كتب اللي بغيتي، كتبوا علقوا و partager، الله يرحم بها الوالدين، باش حتى حنا نشاركوا معكم هذا الشيء الخوت. انا ماجي وهذه هي السكينة الخوت، هنايا المقر ديال بلال بوجلابه. جيت اليوم العيد لهنا نشارك معكم السكنة. ال village قريب لينا، ال village قريب لينا بزاف، ال village قريب لينا بزاف الخوت، حنا ساكن قريب لل village. ودابا الخوت اقسم بالله العظيم هاد الله الشي دابا ما عليناش حالة العيد، الدار ما مفرشه ما والو، كلشي مهزوز على حساب هاد الغبرة. والله بغينا عاد تصبغ ما تقدر لا تصبغ لا دير حتى حاجة. دابا اليوم غدا عند الطريق، اليوم عند الطريق، اليوم غدا عند الطريق، ما هي تعدلت الخوت، ما هي حتى شي حاجة. واش نقول لك، لا اله الا الله محمد رسول الله. راه ال village اخوتي، ها ال village، ها السكوينه ديالنا اخوتي هي هادي. وهاد السبيل هادي كنا دايرينها في سبيل الله، باقا خدامه الاباء ديما الخوت. المقبرة ها هي، اللي بغى يجي الجبانيه خوتي ها يجي، ها الماء موجود، ها من البير الخوت، هذاك البير اللي شفتو معايا في الفيديو السابق، ها من البير اخوتي. ها المقبرة عندنا هنايا، هاد البلاصة فيها المقبرة هنا، اللي يجي بغى يشرب مرحبا به. البير تنكس ودار له الليخيه، والبير فيه تقريبا شي 3 د العيون في الجناب، 3 اما 4 د العيون اللي فيه البير، تبارك الله والصلاة على النبي. واخ هذه السكينة ديالنا الخوت، حنا جالسين هنايا، سكينة بلال بوجلابه، بلال بوجلابه كيصور راسو طويبله، ها ما جالسة تسنى والو. وهانتوما الخوت، ها هو الطبق ديالنا وجد، الطيبات ديالنا مع بريريت ديال اتاي لقمة الوالده. ها انتوما الخوت، هذا هو الديكور ديالنا الخوت ديال القطبان. ودابا تتمة ديال التقراض الحولي الخوت. هو احنا دابا قرضنا الحولي للوالده، استنى لها في الميكات، قرضنا لها الراس، زدنا لها الكفتة بوحدها، الطيبات بوحدهم، الشحمه بوحدها، اللحيمات بوحدهم. ايوا وغادي نمشي تاني عاوتاني نطلع نتفكر الدجاج. راه مي جيت في الصباح، جيت حتى الصباح، عاد جبت الحولي العيد، عاد جبتو كان عندي تم، عاد جبتو في الصباح وجيت ذبحت وصلخت وقرضت لها وساليت. دابا بقات لي منها واحد شوية غنودعها وميعادنا نهاية الفيديو في القطعة مع الدجاج الماكلة. خوتي تابعونا حتى الاخر. وانا الخوت طلعت بحالي، والله ما كتبقى لكش الكانه، صافي كتكوني ناشط مصور فيديو غادي بقى لكش الكانه. عطاتني الوالدة مسكينه مويكه ديال اللحم نطيبها فيها قطيبات، شفت واحد شوية القزبر والمعدوس ما عنديش، وبصيله واحد نص خبيزه ها هي يا الخوت. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا الخوتي. مشيو تاني نشوفوا هذاك الدجاج. والله الا خوتي علاش طلعت انا هنايا على داك الزرع، هو عندي هنايا، شوف الخوت عندي الزرع دابا. يلا علاش جاو يسرقونا، يلا علاش جاو يسرقونا، يلا حشومه عليهم. حنا راه بنادم صاحبي راه خايب والله حتى خايب. يلا جاي يدير لك التبن من هنايا. ها انت الخوتي واش الحمد لله وصافي، الحمد لله وصافي.